اهو، يعني واحده زي دي كده اللي هو الحلو المحندق ده. فيديو النهارده مميز جدا لاني جايبالك وصفه بتنجان مخلل، اتحداكي تكوني شفتي زيها لا في شكلها ولا في لونها ولا في الخلطه المميزه اللي هنعملها النهارده بتركات اول مره هتشوفيها. ده بالاضافه كمان يا جماعه ان وصفه البتنجان دي بعملها لما بكون عامله دايت، بتشبعني بطريقه حلوه جدا، بالاضافه ان هي بتعلي معايا كمان معدل الحرق. عشان تعرفي انا عملتها ازاي، لايك وشير وتابعيني لاخر الفيديو، وتعالوا نروح نجيب سوا البتنجان من الغيط واقول لكم انا عملته ازاي. كده هجهز الفلفل اللي هعمل بيه البتنجان المخلل اهو، فلفل احمر اهو، تمام. فلفل البتنجان عايز فلفل احمر اهو، شايفين اهو اهو. جينا للبتنجان، يعني واحده زي دي كده اللي هو الحلو المحندق، ودي برضو اخدها اهو. هاخد بس القرن الفلفل اللي قرب ان هو يبقى احمر ده، بس هو لسه مش احمر شايفينه، عشان احطه على البتنجان، مع اني كنت هنا يعني مش عارفه ما شفتهمش ازاي. دي برضو حلوه. انا هنا بعد ما اخدت البتنجان اللي انا محتاجاه والفلفل وزنتهم عند الست اللي كانت بتبيع الحاجه دي وقتها، وبعد كده خدته ورحت على البيت علشان ابتدي افرزه. اللي ينفع مخلل هعمله مخلل، واللي ينفع محشي او مقلي هعمله مقلي زي ما انتم شايفين كده. انا بشيل بس العنق الاخضر او القمع بتاع البتنجان الاخضر ده علشان اجهزه للسلق. احنا مش بنفتحه لما بنكون هنسلقه يا جماعه، بنفتحه لما نكون هنقليه بس. لكن لو هنسلقه بنكتفي بس ان احنا نشيل القمع الاخضر، مش اكتر من كده، علشان ما يشربش مننا ميه اثناء فتره السلق. انا زي ما انتم شايفين كده خلصت تقريبا معظم الكميه وفرستهم. ده هعمله محشي ومقلي، اما التاني الصغير هو ده اللي اتفقنا هنعمله مسلوق زي ما انتم شايفين كده. هروح بقى علشان اغسله. طبعا عايزه اوريكم بس الفرق بين الاحجام اللي انا بقول لكم عليها. اللي على الشمال ده مثالي جدا ان احنا نعمله مخلل. بعد كده غسلته وعلشان اجهزه لمرحله اللي هي اللي بعد كده اللي هي السلق. بعد كده هنروح بقى نجهز الخلطه الحلوه المميزه اللي هتعمل لنا اكله النهارده اللي هي البتنجان. اول حاجه انا معايا 3 حاجات، فلفل اخضر وفلفل احمر وبنجريه. هقول لك بقى ازاي تتعاملي مع البنجر عشان تاخدي منه احلى لون. تمام. انا هنا جبت ميه مش كتير وحطيت فيها الفلفل بعد ما اتخلصت من البذور، حراق وبارد، وبعد ما سلقتهم شلتهم. بصوا يا جماعه البنجر لما بيتسلق بيفقد تماما لونه، علشان نحافظ على لونه بنحطه في ميه مغليه ونسيبه. انا هنا لو هتركزوا كده هتلاقوني طافيه النار. بصوا كده انا طافيه النار، يا دوبك بس شرحت البنجرايه وسبتها في الميه السخنه على بال ما ابتدي اسلق البتنجان بتاعي. حطيت شويه ملح صغيرين كده في قلب الميه وسبتهم يتسلقوا على نار وسط. زي ما انتم شايفين كده هنبتدي بقى نجهز الخلطه بتاعتنا. شايفين البنجر ما اداش اي لون لان احنا سلقناه، اما اللي سبناه في الميه المغليه بصوا يا جماعه محافظ على لونه حلو قوي. هنجيب بعد كده البتنجان اللي احنا سلقناه، عفوا الفلفل. فكره سلق الفلفل دي بتخلي طعمه ياخد بعد تاني خالص يا جماعه. بعد ما ضربنا الفلفل اللي احنا سلقناه هنحطه في بوله، وفي نفس الكبه دي هنضرب بقى توم مع فلفل حراق اخضر احمر وبارد وملح وكزبره ونعناع. وفي معانا كمان كزبره خضراء بس دي هنحطها في مرحله تانية غير اللي هنعملها دلوقتي. زي ما انتم شايفين كده هنجيب الكبه هنحط فيها الفلفل بتاعنا الحراق والبارد، اخضر واحمر النوعين موجودين، وهنحط معانا شويه توم وملح، وهنضرب الكلام ده كله في الكبه زي ما انتم شايفين كده. تمام. بعد ما ضربناها هنجيب بقى البنجر اللي احنا كنا سايبينه في الميه السخنه، ده مش هنرميه، ده هيعزز طعم الخلطه وهيعلي قيمتها الغذائيه وكمان هيديها لون حلو قوي. بعد ما ضربناها زي ما انتم شايفين كده هنرجع بقى نكمل بقيه الخطوات. هنحط فلفل مع نعناع. الكزبره الخضراء مش هنحطها في الخلطه وهي بتتضرب، هنحطها صحيحه علشان ما تخضر لناش الخلطه وتخلي لونها غامق. هنا نزلنا بشويه من الكزبره الناشفه تقدري تستغني عنها، وخدنا كمان شويه من ميه السلق البنجر هتدي لون حلو قوي. نزلنا كمان بشويه من الخل، وكمان معانا عصير 3 ليمونات زي ما انتم شايفين كده. تمام. هنا بقى عندي قيمه غذائيه عاليه، فيتامين سي وحديد، وسهل جدا امتصاصه لان العنصرين دول سهل جدا بيساعدوا ان هم يمتصوا كويس قوي في الجسم او الجسم يمتصهم بشكل حلو. بعد كده البتنجان بتاعنا اتسلق هنبتدي بقى نحط فيه الحشوه بتاعتنا زي ما انت شايفه كده، والخلطه اللي اتبقت هننزل عليهم بشويه من ميه سلق البنجر اللي احنا كنا سايبينها، وهنزود الملح بتاعها ونظبطه، وهنحط بقى بقيه الخلطه الحلوه دي على باقي البتنجان. عايزه بقى تستمتعي بطعمه بيتي له في التلاجة ودوقي احلى بتنجان مخلل بخلطه مميزه جدا. بالاضافه يا جماعه ان الخلطه دي حلوه جدا الناس اللي عامله دايت. انا لما بكون عامله دايت بيبقى حلو جدا وهايل ان هو يسكت الجوع اللي بيكون في بطني وقت الفرق بين الوجبات.
ده غير ان هو ما شاء الله مليان حديد وفيتامين سي. يعني كده ضربتي عصفورين بحجر، ومفيش حد هياكله من ايدك الا وهيسالك انت عاملاه ازاي وايه الحاجات الحلوه اللي في البتنجان ده. لون وشكل وطعم، مفيش بعد كده. لو عجبك الفيديو بقى لايك وشير.